مهم جدا عندك انك تفعل هذا الاختيار بالاصوات والحس اللمسي، فتروح هنا عند خفض الاصوات المرتفعة. هذه ايش الفائدة منه اذا فعلته بهذه الطريقة؟ اذا كنت تتابع لك مقطع صوتي والمقطع مثلا على صوت محدد وبعدين جاء في صوت مرتفع، مثلا انفجار ولا صوت عالي ولا صراخ، فعلى طول يخلي الصوت ناعم، يخليه يعني على مستوى هذا الصوت. ولاحظ عندك هنا اقرأ هذا الوصف الموجود هنا، فهذا لازم يكون مفعل. مثلا كان عندك سماعات بالأذن، إذا كنت مثلا في مكان فيكون الصوت يعني تحاول أن أن توازن الصوت الانفجار أو الصوت الغريب هذا، فتخليه على مستوى الصوت من أول ما بدأ مقطع الصوت أو مقطع الفيديو إلى نهايته.